الخير. اليوم يوم الاثنين، اول يوم من الفلوجات الاسبوعية. البارح كيما على بالكم اذا تابعتوني في الاسبوع اللي فات حكيت لكم، قلت لكم مشيت لايكيا، وريت لكم ملي كنت في ايكيا واش درت واش شريت. اول حاجة شريتها راح نبدا بها، شريت هاد le petit escabeau صغيور باش نطلع فيه في المطبخ كي تكون حاجة عالية بزاف، ولا باش سيرين تاني كي تبغي تعاونني تطلع فوقه. سكاب هادو اللي نرتبوا فيهم ملابس داخلية. وشريت تاني الكبيرة اللي نرتب فيها الملابس كما قلت لكم تاع بناتي من يصغروا عليهم. اليوم وصلوني ملابس لسيرين، شريتها لها من اوركسترا، كان لازمها بزاف الملابس خاصة وانه البرد مازال ما خرجش. نمشي نفطر ونوجد العشاء ونوض نور نعطيها حليبها، ومن بعد نمشي نجيبو سيرين من المدرسة وهي رايحة. حالة البيت الحقيقية يوم الأربعاء، سيرين ما تقراش وتلاقى هي أختها ويديروا لي حالة في الصالون. ها الصالون تاعي كي ولا داير. Bon اليوم واش درنا أنا وسيرين؟ صنعنا donuts، نوريكم. الأربعاء c'est sacré، درنا donuts. اللون اختارته سيرين ماشي أنا، ليكن في علمكن. بنفسجي وزادت له شوية la dose، خرج داير كيما هاك. المهم voilà البنات، كنت باغي نحكي لكم اذا راكم متذكرين على ايكيا. قلت لكم واش رحت نشري، لقيت ما لقيتش، خممت مع راسي. في الضربة الاولى ما حتى حاجة ما عجبتني، ومن بعد شفت محلات الاخرين ثاني ما عجبني والو، ومن بعد خممت مليح مع راسي. كان عندي مشكلة هذه ما كانتش عندي كاع، كان عندي كي سله تحديد نحط فيها ندير فيها الخضر، وقعدت نحوس على حاجة تجيني هكا دارقه في المطبخ ندير فيها الخضر والبصله والبطاطا والماء، parce que وكل خطره نهود حتى لل sous-sol تاعي وين ندس ال ravitaillement نجيب الماء. قلت انا لازم الماء يبقى هنا قدام عيني باش كاع نشربوا الماء بكثرة خلال اليوم. Donc شريت هاد الخزانة كما كنتم تشوفوا، و درنا فيها la poubelle اعزكم الله، وهنايا درنا البطاطا والبصله. هاد les caisses هادو شريتهم من ايكيا وبنترتهم وحدي. والفوق درنا الماء، الفوق زينتها بواحد les cactus وصلوني من The Body Shop. Voilà bon البنات، انا اليوم قررت اني ما نديرش العشاء. كي يجي زوج تاعي نقول له تطلب من الموقع، نطلبوا من موقع take away، نختاروا ال fast food حلال اللي ما نشرو من عنده يجيب لنا حتى للبيت. يعني عيانه اليوم، راسي راه مقلوب مع البزاوز كاع النهار وانا نلعب معاهم. اليوم العشاء بيتزا ولا كباب، وحده فيهم. عشاء الفنيانات، العشاء تاع وحده فنيانه. تشد دير وحده فنيانه، تقول لراجلها comment bon appétit. Allez. Et vas-y, mets un tout petit peu, voilà, une toute petite tape. Allez, une seule. Une seule, vas-y. Ouais. Allez, doucement. Mais vas-y. Je garantis pas ça, hein, mais bon. Ah, si. D'accord. Oh. واه حبيبي. Alors البنات نحوس على لعب تاع le bain تاع الحمام، بصح اللي ما يكونش فيهم تقابي كيما هكا باش الماء ما يدخلهمش. ما عييت نحوس وما لقيتش، يا اما فيهم هكا ثقب من التحت، يا اما فيهم ثقب كيما راكم تشوفوا هنايا من الفوق. يعني ما عييت نحوس على وحدين ما فيهمش وما لقيتش. اذا تعرفوا وين ممكن نقدر نلقاهم. هادو تاني كيما تشوفوها راه فيها ثقبه، هادي تاني كاع تقريبا فيهم، كاش واحد ما فيهش. وانا محتاجه وحدين ما فيهمش ثقب، يا اما فيهم ثقب من التحت ونبلعه ب la colle زعما. اذا تعرفوا وين ممكن نلقاهم خبروني البنات. Alors راح نوريكم واش شريت لها، واش شريت الفيروز. شريت لها هاد le t-shirt كيما هكا، عندي la fraise تاع فراوله تاع نور كتلعب بيها، ومعها هاد le short. هذا l'ensemble الاول. Après جبت لها هاد la robe، هادي شابه بزاف. هاد la robe خفيفة ومليحه الحال من يحمى هكا في الصيف. وجبت لها un ensemble واحد اخر كيما هكذا، هذا le haut تاعه كذا، هذا جاي croisé في الظهر تاع ميني ماوس مع le short. وجبت لها معاه un maillot de bain، هذاك شغل ensemble de plage ومعاه un maillot de bain كيما هذا la plage. ان شاء الله في الصيف تلبسهم. كبرت لها la taille، يعني درت حسابي. Voilà البنات، هذا واش شريت اليوم. عندي تصوير فيديوهات هذا الاسبوع، راني دايرة روحي بالتصوير تاع الفيديوهات، ان شاء الله راني عن قريب كاع نبليهم لكم. خاصني juste ندير واحد البرنامج باش ما يكونوش الفيديوهات بطريقة عشوائية. العزيز هو اللي طيب لنا اليوم، غادي نحطها في ال vlog تاعي نوريكم واش دار. دار لنا un velouté de champignons، شوفوا كي داير. راجلي مسكين عمره ولا دخل الكوزينة خطرته الاولى زعما اليوم. ودار لنا هادو les croûtons تاع خبز، دارهم بالبيض. نعطيكم la recette. دار البيض مع زيت الزيتون مع الحليب ومع الملح ومع الفلفل الكحل، وخلطهم وغمس فيهم الخبز وطيب الخبز في ال four. والله جاو شابين زعما، هاهم جاو طريين وكاع ماهمش يابسين. وهذا velouté تاع champignons، دار معاه les carottes، دار معاه الطوماطيس، خلط كلشي مع الشامبينيون. والله لا جاي يهبل. هذا هو عشانا اليوم. هيا بصحتنا كملوا. Oma heeft gezegd van niet doen. Des van des. Pierre Lapin, on l'a déjà vu. Ça, on l'a pas vu. Non, ça on l'a pas vu. Ça s'appelle quoi, Mathilda? Ça aussi. Ok. Oui. Ça, tu l'as vu ou pas, Malrina? Oui, tu te rappelles pas? Ouais. On l'avait Le dernier prince. Le dernier prince, on a commencé, mais il t'a pas beaucoup plu. Mais je veux que on change. Ah, tu te rappelles Belle et Sébastien? Oui. هذا تاني شفتيه ma vie de chat. Ouais. Robinson Crusoe تاني شفتيه؟ Oui, ça aussi. Paddington شفتيه، Sammy شفتيه. Ça c'est quoi? Power Rangers. Toi aussi t'as regardé, mais pas celui-là, un autre. Ça c'est quoi? On arrête quand? On arrive quand? On va essayer de regarder celui-là. Daddy Daycare and Daddy Day Camp. Non. Mais maman, je peux regarder ça encore une fois? شو ولا هذا سامي؟ J'aime.